جزء في الطبق بتمثل، هما مش جزء، جزئين. الجزء الأول بتمثل في يعني الشغل، ثاني شيء إنه يكون الميزان دقة معمول. لأنه من الدبابة الإسرائيلية، دبابة 1100. أنا بحكي إنه لما نطير طبعا بنحس حالنا إنه إحنا اللي طايرين في السماء، بنحس حالنا إنه إحنا ماخدين حريتنا، فيش حصار هيك على غزة. نطير الطابع فبنحس إنه بنعرف إنه في إحنا عنا حرية.